ادلبي. يعني أنا علي التلو. بمزح، بضحك، بطلع، بفوت، بروح، بس ما مو بده كتير لحتى يدوق. مو حرام، لكن بده كتير. لك شباب، طيب كبسة يا اخي، طيب 300 واحد بال live، كبسة. وانت بتعرف. لا اله الا الله. رامي الشيخ الكار. ايوه. عينك يا رامي. يعني بتعترفي انه كلهم هو اللي خرجون؟ طبعا، تلاميذه. ايوه، احكي ابو سيف، امدح فيني الصراحة عرضك قدام العالم، خلي العالم طبعا تعرف. تلاميذه، مين بيقول؟ يعني لا. بتعترفي انه كل شيء واحد طلع معه زلة؟ طبعا، واي واحد بيقول لا تشوا النار بيني وبين رامي العبد الله، بتعرفونا نحن ديوك مع بعض. مين انت؟ انت ما في ديك عليها أنا الطلاق. ديك قدام رامي كلهم العبد جيج الله؟ جيج. لا عزيزي، كلهم انت مالك ديك. اسمعي اسمعي، كلهم جيج وعبينيك فيهم رامي. سوس. صح، معها. سوس. مين انت؟ وحياتك انت كان جيج. رامي العبد الله للشخص اللي عم بقول انا ما بعرف، ما انا وياه، يعني عم بحط حاله بنفس القيمه، عرفت؟ وين وحياتي. لما كان رامي العبد الله وحياتي. انه يحط العقيدة، يقولوا لها السوريين العقيدة. ايوه. السكر وينفخ اباطه. اوه طلع فيه، طلع فيه بس كلمة. فهي الكلمة بهداك الاثناء وحياتك وحياتك كلهم جيج وحميانين وزيفين وعم يعملوا بق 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 بق. بتتذكر يوم اللي كنت تخليه يعمل بالعقيدة؟ مين بخليه؟ لا ما بعرف حدا، انا ما بعرف، ما بعرف مين انتو؟ بشكل عام. بكره ما عندنا محتوى غير ابو سيف. كس اخته اللي ما بيفتح live. يسترجوا. كس اخته، كل شيء واحد بيكراني وما بيفتح live. يسترجوا رامي. يا رامي زمانك راح ومشيت وبعدك عشقت وخليت. دقيقة دقيقة بدي احط لك هاي الغنية إذا بتريد. ابو سيف اهديك هدية؟ بعرفها. ابو سيف تعرف الهدية تبعتي ولا لا؟ أنا بدي أهديك غنية. أول شيء خليني أهديك. طيب. لابس الجنز بيضة شفا حمر. يا عمري. جاء تحذير. هذا خليه لك يا منياك. بعرف بعرف كوم ال live. هذا خليه لك بالصندوق يا منياك. هذا انت هديته لغيري، لا تهديني يا علي. انا زبطك الساعة 7 الصبح يا منياك. هديته لواحد. كله بحبها. اي والله بحبها لها. الله. قلبي ما اجملها، لولا التيك توك انا مش راح افتح. شباب الكل الاشارة، الكل الاشارة نفسها، الكل الاشارة نفسها، الاشارة نفسها. الله يرحم والديكم. الله ما اجملها. رايقة. يا عيونها للرايقة. ابعتي لي صورتك على السناب بالزلط. ابعت لك اياها بالزلط؟ بشرفك، بشرفي عم بقول لك ابعت لك صورتي بالزلط انا. بعرضي انت اللي انبعت لك. بشرفك ابعتي لي. ايه بنبعت لك. بشرفك ها بتبعتي لي اليوم؟ بعرف ايش بنبعت لك؟ شو؟ اير؟ بعمرك بعمرك ما عطيت على عرض مرة. اعوذ انا؟ يا حرام علي، انا بحترم الخصوصية. بنبعت لك رامي العبد الله. ابعتي لي والله بحترم الخصوصية انا، اقسم بالله ابعتي لي. يا روحي انا يا روحي بس بتبهدل. زعما الضغط وصل لوين بدك يا رامي؟ شريف شريف. رامي الضغط وصل للواتساب. هذا الدكتور رامي العبد الله. شو؟ هذا دكتور دكتور دكتور. رامي عبد الله دكتور. طيب تسمع الجديد؟ يلا اخر جولة بسيف جديد يلا. قررت لي فتلة مع الاجانب عم يستنوني. يا مازن عساف. جوز الرقاصة لا لا. اسمع الجديد والكل الاشارة.